الله بيحبنا كتير، رب الله أعطانا أغلى شيء وترك كل شيء، تواضع ونزل ليحبك. شاب مثلنا مثل يسوع بيحبه كتير، ما بده شيء. القصة القصة هي نتواضع، تواضع إنه نحب يسوع، نحنا نفكر بيسوع بدمه، ضل يسوع بيننا على طول، نتواضع ونمشي على طريق القداسة، طريق المحبة، الطهارة. مش نطلع بالفجور، اليوم صار زنا والفجور والعهارات والسكر. ربنا مشان هيك انتوا لانه بعدتوا عن الله، ان شاء الله مش بعدين عنكم، انتوا عم تسكروا وانتوا عم بتعملوا شيء، عم تمجدوا الله، الله حاضر معكم وعم بيبكي عليكم. يسوع يسوع كل شوي عم نمسمره، نحن كل شوي عم نحط له اكليل الشوك، كل شوي عم ندقه، كل شوي عم ندفشه نحن، لانه نحن مش منيح. كيف يسوع بحبنا كثير، بس نحن ننتبه لحالنا، نوعي بعضنا، لانه لوين واصلين نحن بعدين. يا رب يا رب شو عملنا لك؟ طب انت شو عامل؟ الله يا خي الانسان مشكور الله ومجد الله وروع مور توبه صادقه، والعهارات والزنا والفجور ربنا عم بكرهها. هيك صار صدوم وعموره لبنان، صار اشياء فيه كثير عهارات عهارات عهارات، ونحن وين واصلين؟ اذا بتحكي معه للانسان بياخد على خاطره. يا خي نحن انا ما بدي شيء لالي، بدنا نكون متواضعين، نحب بعضنا، نسامح بعضنا. من منكم بالخطيئة فليرجم أبوه الحجر. الجميع أخطأ وعوزهم مجد الله. رجع يا خيلي التوبة الصادقة، رجع ليسوع، بكي عند قدام الصليب. ما في طريق إلا طريق الصليب، وكل الطرقات منضيع فيها، طريق واحدة منضيع فيها طريق الصليب. لازم نكون نحن محتشمين. أسادكم أسادهم روح القدس، نحن أرواح للروح القدس، نحن طهارين، لازم نضاف. يا خي شو يتمجد اسم الرب، يا خي يتمجد اسم الرب. بس انا بشكر ربنا على كل الشباب اليوم، بس ان شاء الله يكونوا كلهم على طريق المسيح. انا هيك بتمنى، مش مهم يكون كاهن او راهب او راهبه، لا لا، في يصير واحد قديس، يصير في نظيف ينظف قلبه من هون. مش انا احكي معك منيح ومن جوا بكون من هون اسود، قلبي اسود، لا لا لا، لازم نحب بعضنا ونوقف حد بعضنا. ولا زعيم، ولا زعيم بيقول ثقوا فيه قد غلبت العالم. يسوع هو الزعيم الأول والآخر، هو اللي انصلب كرمالي وكرمالك وكرمال كل إنسان. طلعوا بيسوع المصلوب الزعيم، هو اللي بيخلصكم. كنا دود، كنا تراب، ننزل على جهنم إذا ما مشينا على طريق الرب. نعم في جهنم وفي شياطين وفي أرواح شريرة، رجعوا للرب. شوفوا ما أحلى طريق الرب، أطيب شيء الرب. يا حبيب قلبي، يا خيي انا شو بدي لك، بحبك كثير من قلبي وانبسطت فيك، والله يباركك ويقدس قدسك. كمل الرساله معي يا خيي، الله يخليك ويخلي لك عائلتك، وتكون مناره مش شمعه منوره، مناره مشعه حبيب القلب.